لو الحكاية فيها إن فيتو. كيف تعاقب سيادة المستشار هل كتابة الدستور وكيف تقرأ المشي الجماهيري؟ يعني أنا طبعا أعتقد يعني إن إحنا يجب أن نكون جميعا شاكرين للجنة ال50 ومن قبلها اللجنة 10 الدستوريين على هذا الإنجاز العظيم اللي وصل به في ظل أصعب الظروف، ومصر تواجه يعني حالة حرب مع الإرهاب المسلح في كل ربوع مصر، والإرهاب المعنوي الذي تمارسه جماعات يعني تحلم بهزيمة ثورة الشعب المصري في 30 يونيو، أن يصلوا لتوافق على مشروع الوثيقة الدستورية التي قدمت بالأمس لرئيس الدولة المؤقت، لأنها بتعكس مضمون يعني خلصنا من الكوارث الكبرى التي وضعت في دستور 2012 ووضعت مفاتيح آمنة للحفاظ على مقومات الدولة المصرية ومقاومتها بكل يعني مشروعاتها المادية والمعنوية، وأيضا وضعت آليات لحماية الحقوق والحريات العامة، ثم وضعت نصوص تضمن الأمن القومي المصري في مساراته المتعددة، وأيضا وضعت نظام للحكم به كثير من عوامل منع أن يوصم بالاستبداد أو بالفساد. هذه العناوين الأربعة برغم بعض الاختلاف الذي يمكن أن يرد مع بعض النصوص القائمة أو حلمنا بنصوص أخرى لم تدرك، لا يمكن أن يقلل من قيمة هذا الإنجاز الذي يحمي دولة مدنية وحديثة ويحمي دولة القانون، ويستطيع من خلاله الشعب المصري أن يعبر خطوات للأمام ببناء مؤسساته وسلطاته وبدء عملية التحول الثوري الممنهج على أسس صحيحة. البعض يردد أن هذا الدستور من الممكن أن يكون دستور مؤقت أو مرحلة مؤقتة يتغير فيها فيما بعد. في رأي حضرتك قد إيه ممكن يقعد هذا الدستور أو المرحلة ممكن يستمرها؟ أنا أيضا أؤمن بأن هذا الدستور مؤقت بمعنى أنه قابل للتعديل في أي لحظة، لأنه إحنا الحقيقة بدأنا في وضع الدستور على طريقة العربة قبل الحصان. ليس لدينا حتى الآن حوار وطني حقيقي يضع نظرية متكاملة سياسية اقتصادية اجتماعية ثقافية لمصر القادمة. فالثورتين العظيمتين اللي قام بهم الشعب المصري تفتقد حتى الآن للوثيقة الفكرية المتفق عليها وما يسمى بالمشروع الفكري، وبالتالي فنحن وضعنا دستورنا في ظل غيبة المشروع الفكري. هو عكس طموحات اللحظة التي عنوانها الرئيسي هو تأمين الدولة الوطنية المصرية، لأنها تعرضت لزلزال من أجل تدميرها وانهيار مقاومتها على يد نظام الإخوان، وهي المستهدفة من أعداء هذا الوطن في الخارج. هذا لن يكون بديلا عن إعادة التوازن للقوى الاجتماعية
لأننا نعاني من مرحلة أدت لتركيز الثروة والسلطة في يد أقلية على حساب الأغلبية، وبالتالي فالقادم سيعكس محاولة لاسترداد التوازن، ولا بد أن يأتي لحظة نحتاج فيها لمزيد من التعميق في الدستور للحقوق الاقتصادية والاجتماعية. أنا أعتقد أنها ستكون محل تعديل في مرحلة قادمة بعد أن تستقر ثوابت الدولة وأسس الحكم، ويبدأ إدارة الصراع السلمي بين القوى الاجتماعية. عشان كده هو دستور مؤقت طبعا. طيب هل ترى ان هناك عروض تمت في الصياغه ووجود مواد ليك تحفظات عنها؟ يعني انا يعني مش عايزه استغرق في تحفظاتي واي يعني نقاط مختلفه عليها، لكن الحقيقه الحاجه الوحيده اللي انا بتمنى ان يعاد صياغتها هي الديباجه. رغم يعني عبقريه الفكره وروعتها، الا انني اعتقد انها تستحق ان تتحول لقطعه ادبيه اكثر من ما هي عليه الان، وأن تتحول فيما هو قادم لمقدمة لكل الكتب الدراسية في كل المراحل، توضع على خريطة مصر أمام الأجيال القادمة. وبالتالي فأنا يعني ما زلت يعني أرى أنها يمكن أن تصاغ صياغة أفضل، وأتمنى أنه رئيس الجمهورية يحيلها للجنة من كبار المثقفين والأدباء والمفكرين لإعادة صياغتها على ذات الفكرة القائمة فيها، لكن بشكل أكثر من أهمية. لكن أنا هحتفظ بأي اختلافات في المواد، لأنه أعتقد أنها هينة، يعني ليست جذرية، وربما البعض الذي حلمت بأن يكون قائما سأحتفظ به أيضا لمرحلة نعدل فيها الدستور. عايزين طبعا مش عايزة حاجة أهز يعني الثقة في لا مش مسألة اهتزاز ولا حاجة، احنا عندنا يعني أنا على سبيل المثال كنت أتمنى أن ينتصر اللجنة للنص الذي طلع به الدكتور محمد غنيم متعلق بالعدالة الضريبية لإقرار فكرة الضرائب الاقتصادية، لكنها غابت. الضرائب الاقتصادية والعدالة الضريبية، وهو وضع نصا عبقريا قرأه علي يعني التليفون، وكنت أعتبر إنه إدراجه في الدستور يمكن أن يكون مدخل لاسترداد جزء من حقوق الشعب المصري على من أثروا على حساب الشعب المصري في الشعب. لكن يعني كانت المفاجأة إنه هزم داخل اللجنة والتصويت، وربما لأنه معظم اللي في اللجنة حسهم ليبرالي، فهم منتصرين أكثر لأصحاب الدرمان في كل الأحوال. ده بس بس يعني ده اللي كنت أتمنى إنه يكون موجود. وأيضا أنا طبعا اختلفت على الإلغاء المباشر من نسبة 50% للعمال والفلاحين، لأنه اعتبرت أن هذا الموقف أيضا في شكل من أشكال العنت والتأسف مع فئة اجتماعية تمثل 70% من الشعب المصري. كنت أتمنى أن نذكر أننا قد حرمنا هذه الفئة خلال ما يقرب من 45 سنة غيرنا فيها النظام القائم ليصل للتعددية الحزبية، حين حظرنا عليهم إقامة الأحزاب على أساس فئوي بنص مباشر في قانون الأحزاب. وكان دائما يقال لهم انه يكفيكم وجود النسبه. فحين تلغى النسبه وجود النسبه رغم تزييف الصفه خلال الحكومات المتعاقبه الذي ادى لدخول لواءات ورجال بنوك باسم العمال والفلاحين، لكننا لا يجب ان نعاقبهم بما فعلناه بهم، لانه تزوير الصفه مسؤوليه الانظمه المتعاقبه ومسؤوليه الحكومات المتعاقبه. إلا أننا في هذه المرحلة
يعني لغينا الصفة دون أن نمنحهم فترة انتقالية لنص انتقالي يحتفظ بها لمدة معينة يتم فيها فتح الأحزاب على أساس فئوي لتمكينهم من الحزب السياسي. فهذا كان سبب اعتراضي على يعني مسك اللجنة تجاه هذه النسبة، وخاصة وأنا أعلم إنه هذه النسبة حين أدرجت في الدستور في ستينات القرن الماضي أتت من خلال فلسفة حكم كانت تقوم على تحالف قوى الشعب العامل التي حددت القوى صاحبة المصلحة للثورة بعد يوليو في العمال والفلاحين والمثقفين والرأسمالية الوطنية والجنود. وحين أدرجت في المؤتمر القومي القوى الشعبية الذي كان منتخبا من الشعب المصري كانت مقدرة على أساس حجم مساهمتهم في الناتج القومي. إذن هي خضعت لمعيار موضوعي مش هبة بن عبد الناصر كما توهم البعض وروج. وفي ذات الوقت حين وضعت كان في ظل التنظيم السياسي الواحد، فلم يكن هناك تعبير سياسي تنظيمي وحزبي عنهم، لأن مصر لم يكن بها أحزاب سياسية. إذن تغيير فلسفة الحكم للتعددية كانت تقتضي أن يمكنوا من الحزب السياسي، وهو ما لم يحدث. وبالتالي فالإلغاء المفاجئ أنا اعتبرته منهج إقصاء أكثر منه منهج دعوة للمشاركة في صناعة القرار الوطني. يعني عشان بس إيه ثبت اهوت الموقف اللي أنا عبرت عنه، لكن بشكل إجمالي هناك يعني